أنا أعتقد أن التصعيد الذي حدث في منطقة البية ورفع السقف بتاع المطالب والطموحات في مؤتمر سنكات إلى درجة أن المؤتمر قد أقر مبدأ أن يطالب الشرق، من حق الشرق أن يطالب بتقرير المصير. وكان موضوع إلغاء اتفاق جوبا إلغاء تاما مطلبا لا تراجع عنه. فكان من الغريب في الأمر أنهم استجابوا للمطالب القومية التي لا تتعلق بالإقليم، وهي حل الحكومة وحل لجنة التفكيك، ولكنهم لم يستجيبوا للمطالب المتعلقة بقضية البيئة الأساسية التي حركت هذه الجماهير الغفيرة وأخرجت هذه الحشود الضخمة التي سدت الأفق. وكنا على موعد حسب ما نرى على الواقع أن تكون هنالك ثورة بيجاوية تصل إلى مآربها لتخلص هذا الشعب الذي عاش ردحا من الزمان في البؤس وفي الفقر وفي المرض، في كل المشاكل، وعلى مغربة منه تنهب الذهب وتنهب الخيرات تحت مسميات مختلفة، وتمر من عبر أراضيه الشاحنات تلو الشاحنات تحمل كل الخيرات، وشعب البيئة يعيش في شظف من العيش. وكان أن حانت لحظة الانتفاضة التي فوجئ الجميع بأنه قد صرف النظر تماما عن القضية، وأنه تم السكوت تماما عن المطالب، وأن هنالك أخذ ورد وتعامل ناعم مع القضية. بالطبع هذا سيؤدي إلى احتقان في النفوس، وهذا الكبت وهذا الصمت الذي يعقب هذه الصدمة سيعبر عن نفسه في أشكال عنف مختلفة، وهذا ما نخشاه. كانت الثورة البيجاوية تريد أن تعبر عن نفسها من خلال العمل السياسي، التظاهر والمتاريس وكل ما يجوز في إطار العمل السلمي السياسي، ولكننا انزعجنا جدا أن يحدث حريق في ميناء رئيسي وأساسي وتاريخي، ولا نستبعد أن تكون هنالك دواعي ودوافع سياسية من وراء هذا الفعل، وأنه يؤشر أو يعطي مؤشرات خطيرة بأن الأمر ربما يستفحل، والحلول الأمنية والعسكرية لن تجدي. فلا بد من الحلول السياسية وإطفاء النيران عن طريق العمل الاجتماعي والتقاليد والأعراف المتعارف عليها في المنطقة. فماذا كنا ننتظر بعد أن ارتفع سقف المطالب ثم لم يتحقق شيء؟ لم يكن أمامنا ولا نتوقع إلا أن تعبر عن هذه الثورة التي كتمت وكبتت، أن تعبر عن نفسها
في أشكال أخرى ما كنا نريد لها أن تسير في هذا الاتجاه. شكرا جزيلا.